السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. هزوا الفلاون. سالو تو الموند، ان شاء الله تكونوا لاباس. من موقع ايميغراسيون دي زاد بور نحييكم. الفيديو تاع اليوم راح نحكوا عليه لا كرياسيون تاع البروفيل ديالك في اريما. دونك كي تشوف روحك بلي راك مؤهل باه دير هذا البروغرام، دونك نروح للدوزيام ايتاب، هي لا كرياسيون تاع البروفيل ديالك في اريما، في بورتاي اريما. دونك الى ما عندكش اي ما عندكش معلومات على هذا البرنامج، ادخل الى الموقع. راح نخلي لكم الموقع، راح تلقى يعني شرح مفصل ودقيق جدا ومعلومات مؤكده وحصريه في هذا الموقع. ليسونسيال حنا نحكوا برك على لا كرياسيون تاع البروفيل ديالك في اريما. دونك اول حاجه نديروها نروحوا لجوجل، نكتبوا اريما. فوالا، اريما نوفو بورتاي. دونك كليكيو هنا اكسيدي اريما. دونك نزيد نحكي لكم على اريما. هذه يعني اسوأ برامج الهجره لكندا هي يعني اريما. هذا البروغرام يعني بروغرام سيء جدا. يعني كان هو مون بروجي كيباك، ومن بعد كان نحاو مون بروجي كيباك. جابوا البروغرام هذا باه يعوض على مون بروجي كيباك، باسكو كان هذاك يطول بزاف. من قبل تاني كان فيرسيون بابي. دونك شحال من واحد نحاول الدوسي تاعو رماوه 18000 دوسي جو بونس، نحاوهم هكذا دان سول كو. الناس بقاو 5 سنين 6 سنين يستناو لا ريبونس، مع الاخر رماو الدوسي تاعهم. دونك دو بريفيرونس اللي عنده ان تري بون بروفيل يدير ترشيح المقاطعات كونديدا دي بروفانس، ولا يدير اونتري اكسبريس، ولا يشوف كيف يجيب لنا فرد امبلوا من كندا. يبدا لي ديمارش عليه. ليسونسيال اريما يعني برنامج لحد الان هو برنامج سيء جدا. ليسونسيال حنا نروحو برك لا كرياسيون تاع البروفيل ديالك. اوتيليزي لي سيرفيس اون لين اريما، كليكيو هنا. نروحو للخطوه الثانيه. الى عندك لا كرييت من قبل دير سو كونيكتي، سينو كيما حنا جداد نديرو كري ان كونت. فوالا، هنا نحطو الايميل. دونك لازم يكون عندك ان ايميل، ما يهمش اسونسيال ان ايميل. نديرو دوموندي ان كود دو فيريفيكاسيون. دونك الكود هذا يبعثوه للايميل ديالك. فوالا، هذا هو الكود. دونك نكوبيو الكود. عفوا، نديرو هنا، نديرو فاليدي لو كود. كي نديرو فاليدي الكود نديرو المود باس. اسونسيال المود باس اشفع عليه، ما تنساش كتبوه في ورقه ولا كاش اجندا ولا مانسكرير. يعني خطوات سهله جدا وخطوات بسيطه جدا تاع لا كرياسيون تاع البروفيل ديالك في اريما. دونك هاي فيريفي. في لافيل لاتونت كاين زوج عيبات راهم يخدموا. تشوفوا بلي اريما يعني سيء، يعني برنامج سيء. اسونسيال نستناو شويه، نعاودو ندخلو هنا، نحطو الايميل هذاك اللي سجلنا به. يعني راح نكون شويه رابيد. اسونسيال هذا يبقى مثال فقط، نتوما ديروا معلوماتكم الصحيحه. انا راح ندير بك ندير معلومات من راسي، وانتم ديروا معلومات صحيحه. فوالا ليسونسيال. كاينه هذه جديده، جو سوي ان بيرسون انتريسي ا étudier au Québec. دونك حبسه جديده داروها ميم با 15 جور. تقدر تبعث ترسل الاوراق تاع السياكم ديالك فيا سات بلاتفورم. اوكي، هذه ما تهمناش حنا واش تهمنا جو سوي ان بيرسون انتريسي ا émigrer au Québec. دونك هذه اللي تهمنا حنا. هذه الكونديسيون ديوتيليزاسيون تاع البروفيل اريما. نديرو جاكسبت، نديرو سويفون. يعني خطوات سهله جدا. هنا نديرو الاسم كيما تاع الباسبور. باغ اكزومبل ندير يوسف حمزه. اسونسيال نتا دير معلوماتك الصحيحه. هنا الجنس ذكر او انثى. عدد نيسونس ندير وحده برك من عندي. فيل نيسونس وين زدت نديرو باغ اكزومبل بويرة. البلد
ونزلت البلد نديرو الجزائر ونديرو سيون. هنا العنوان نحطو أي عنوان، عنوان تاع الدار. هنا البلد، هنا البروفنس نديرو بويا باغ اكزومبل. كود بوستال ندير 10000. إلا عندك تليفون تاع الدار ولا سيلولار ولا طرافاي نديرو. دونك أنا ندير برك تاع سيلولار، دونك تليفون بورطابل. دونك ندير 00213 213. نحطو النيميرو برك ليسونسيال. نتا كتب النيميرو ديالك وكتب معلوماتك صحيحة، يعني ما تبعونيش أنا غير باه نشرح لكم بك. خيي مون بروفيل. دونك كيما قلت لكم خطوات سهلة جدا وموقع وبرنامج سيء جدا. نديرو كيتي، نعاودو نخرجو باه نحطو الايميل ديالنا ونعاودو ندخلو. دونك شاك فوا دير حاجة تعاود تخرج وتعاود تدخل. دونك نديرو الايميل والموطاس، نديرو سو كونيكتي. نصبرو شوية. فوالا كي تجينا الانترفاس هذه نروحو نوفو دوسي، كريا نوفو دوسي. فوالا هنا نديرو ديكلاراسيون دانتيري. واش معناتها؟ بلي نتا حبيت شغل حبي راك مانتيريسي باه تروح الكيباك. هذه هي ديكلاراسيون دانتيري. شغل كي ديبوزي ديكلاراسيون دانتيري ديالك بلي انا راني حاب نروح للكيباك، وهما كيبداو ليتود تاع لي دوسي تاع الناس. الا شافوا البروفيل ديالك يعجب لهم البروفيل مع السكور ديالك واش يسحقوا تماك، باسكو دي فوا عندهم شغل كاين خدمات ما يسحقوهمش تماك، كاين واحد يسحقوه تماك. هما اللي على بالهم شكون اللي راح يدو شكون راح ما يدوش. دونك يبعثوا لك، ومن بعد الا بعثوا لك الموافقه يقول لك فوالا انت رانا وافقنا باه تبدا لي ديمارش ديالك لعندنا، ونبداو في لي بروسيدور واحد اخرين. ومن بعد هذه حنا دوك نكريو برك لا ديكلاراسيون دانتيري بلي رانا حابين نجي للكيباك. دونك مازال ما خيروكش ولا انت كيما الناس راك تستنى دوكا دير ديكلاراسيون دانتيري كريي. فوالا عطاولك النيميرو، هذا هو النيميرو ديالك، النيميرو تاع الدوسي. فوالا ونبداو نعمرو في لي كوردوني هادو كامل. دونك نبداو رونسينيون بيرسونيل، دونك الاسم واللقب الى اخره. بريمير سيتوينتي، الجنسية الأولى دونك نديرو جزائرية. هذه إلا عندك جنسية ثانية. رقم الباسبور هذا يعني شيء مهم جدا، دونك ما تغلطش في رقم الباسبور. شكون اللي عطات لك الباسبور؟ منين جبت الباسبور؟ دونك نديرو الجزائر. هذه إلا عندك مقبل نيميرو دو ريفيرونس عندهم في الكيباك، باسكو كاين ناس دارو مون بروجي كيباك مقبل، وكما قلت لكم نحاولهم كامل لي دوسي ديالهم. دونك هذوك عندهم نيميرو عندهم عند الميفي. وكاين اللي ديبوزاو فيرسيون بابي القدم كامل لي زونسيان كيف عندهم النيميرو عند الميفي. دونك هذوك يديروا وي، سينو حنا جداد نديرو نو. هذه كيف هذا الا عندك نيميرو الدوسي عند لي ار سي سي، هذه وزارة الهجرة والمواطنة الكندية، والميفي وزارة الهجرة لمقاطعة كيباك. هذه وزارة الهجرة والمواطنة الكندية كامل كندا، وهذه عند الكيباك تسمى هما مقاطعات. اوكي حنا نديرو نو. اوكي نديرو اونريجستري. نروحو سيتوياسيون فاميليال، دونك الا راك مزوج ولا ديفورسي ولا سيليباتير حنا نحطو سيليباتير. هذه قال لك الا عندك دي زونفون يجو معاك في البروجي ديميغراسيون هذا، دونك الا عندك دير وي، سينو ندير نو. حنا نديرو نو، نديرو اونريجستري. اوكي نروحو سكولاريتي. هذه قال لك الا عندك ان ديبلوم سوبيريور دي بريمير، دونك ايفيدامون راح يكون عندك، سينو ما تقدرش دير ليميغراسيون. نديرو وي.
هذه إلا درت ليفولوسيون كومبيراتيف دي زيتود إفيكتوي أو كيباك، تسمى إلا عندك ليفولواسيون. دونك حنا نديرو ما عندناش هذه دو بريفير، ما كان لا ديرها، ما كان لا تشقي كاع راسك فيها كامل. دونك نديرو هنا اللي تهمنا حنا نديرو اجوتي ان ديبلوم، نديرو سويفون البلد اللي جبت من عنده الدبلوم وقتاش بديت. باغ اكزومبل نديرو 2010 2010 09 10 وقتاه كملت. نقولو باغ اكزومبل حتى الماستر 2015 06 06 نديرو سويفون. نتا دير معلوماتك الصحيحة. هنا إلا عندك لا ليسونس ولا ماستر ولا دكتوراه ولا عندك ان تكنيسيان سوبيريور ليسونسيال، ولا عندك ديو حط برك كتبهم برك هنا. باغ اكزومبل نكتب انا ماستر نديرو ريشيرش، فوالا يعطينا كامل لي ماستر اللي كاينين. دونك هذا اللي خلا 4 سنين، دونك السيستم القديم. نخيرو اي ماستر، نخير هذا باغ اكزومبل. اوكي هنا الجامعة اللي ديت من عندها الدبلوم، باغ اكزومبل انا نكتب بويرة، نشوفو الى يلقى الجامعة تاع بويرة. فوالا يونيفرسيتي دو بويرة، اكلي محمد الحاج، نديرو سيليكسيوني. هنا نديرو واش قريت الدومين ديتود تاعك. اوكي باغ اكزومبل نديرو جيني سيفيل، جيني، ونديرو ريشيرش. فوالا عطانا كامل لي جيني اللي كاينين. دونك باغ اكزومبل نخير جيني سيفيل وندير فاليدي. انا حطيت الماستر، تقدر دير لا ليسونس وتقدر دير بكالوريا، مي دو بريفيرونس خليها ماستر باسكو البلو ديبلوم اللي عندك. دونك سي ايفيدامون الماستر. الا كان عندك لا ليسونس تسمع علاه دير لا ليسونس باسكو راك جزت من لا ليسونس بان لحقت الماستر. دونك سي اوتوماتيكمون لازم يكون عندك لا ليسونس ولازم يكون عندك الباك. اوكي ليكيفالونس تاع لي ديبلوم دونك دير نو، باسكو ليكيفالونس تاع لي ديبلوم تستحقها برك في اونتري اكسبريس، باسكو اونتري اكسبريس لازم يكون عندك ليكيفالونس تاع لي ديبلوم. تبعث الدبلوم ديالك لكاش اورغانيزاسيون واس ولا ايكاس ولا يديروا معادله الشهاده ديالك. دونك في الكيباك، حنا في الكيباك شغل لي ديبلوم ديالنا في الكيباك معروفين باسكو عندنا جاليه كبيره في الكيباك، مي في لي بروفانس انغلوفون ما عندناش جاليه وما يعرفوش لي ديبلوم ديالنا. دونك حنا ما تهمناش هذه نديرو نو، هذه ما ديرهاش انت، ما تسحقهاش غير الا حبيت دير اونتري اكسبريس. نديرو اونجستري. هنا الباركور بروفيسيونيل، الخدمه ديالك، ليكسبيريونس بروفيسيونيل ديالك. هنا وقتاه ليسونسيال تاع لي ديرني 5 ans. الا كانت باغ اكزومبل في 2010 ما كان لا تحطها، ولا في 2004 ما كان لا تحطها، باسكو هما كيشوفوا ليكسبيريونس فاتت 5 سنين تولي ماهيش اكسبيريونس راك نسيتها سي بون. دونك حنا نحطو باغ اكزومبل 2015 10 10. الا كملت دير لا دات تاع لافان تاع الخدمه ديالك في الشركه هذيك ولا في المؤسسه ولا ليسونسيال. الا مازالك تخدم جي توجور سيت اوكوباسيون، ندير نكوشيو على هذه لوكوباسيون ديالك. اسكو راك تخدم طون بارسيال طون بلان ستاج اكسيتيرا. دونك ايفيدامون طون بلان. تيب دومبلوا، اسكو راك سالاريي ولا اونتربرونور ولا تخدم عند روحك. نديرو حنا سالاريي. اوكي شيف سيرفيس ولا تكنيسيان ولا انجينيور ولا ليسونسيال. حط ينجي انا الاسم تاع لونتربريز. قال لك الى لونتربريز هذه ديالك ولا ديال ماشي ديالك. ايفيدامون حنا قلنا سالاري، نقولوا ماشي ديالنا. البلد وين راهي لونتربريز هذه ولا الشركه هذه ولا المؤسسه هذه. نديرو الجزائر. بروفانس نديرو لا بروفانس وين راهي موجوده. نكتبو باغ اكزومبل بويرة. موان دو بار سومان، دونك لا ماجوريتي نخدمو 40 ساعه. هنا لحقنا الشيء المهم جدا وهو الكود كلاسيفيكاسيون ناسيونال دي بروفيسيون. هذه لازم لها فيديو واحد اخر، راني درت لكم فيديو تلقاوه في ماشين يوتيوب
ولا في الموقع immigration-6dz.org في الموقع ديالي راني حكيت على النوك ولا على السي ام بي، النوك بلونجلي، سي ام بي بالفرنسي. دونك راح تلقاو كامل الشرح، دونك ما نقدرش نشرح السي ام بي دوكا. دونك انا لازم تكون تعرف السي ام بي ولا دير ريشيرش ولا تفرج الفيديو ولا تدخل الموقع ديالي راح تعرف واش هو السي ام بي بالتفصيل الممل. دونك انا ندخل لجوجل نكتب سي ام بي par exemple CMP Canada, trouver la CMP. Voilà, par exemple la CMP ديالي هذه نديرو هذه. انت حوس لا CMP ديالك، هاي وين تحوسها منها، حط برك ان انديس هو يجيب لك لا CMP. ليسونسيال لا CMP هاي فيديو، درت فيديو طويل جدا وشرحت فيه بكل يعني شرحت فيه كلش. دونك عاود دخل وشوف الفيديو ديالي وراني نحط لكم الفيديو ديالي. دونك ندير لا CMP هذه. كي نحط لا سي ام بي جوست نحط لا سي ام بي الاسم تاع الخدمه تطلع هنا. فوالا هاي طلعت الخدمه ديالي. دونك نديرو كونفيرمي، نديرو انريجستري. اوفر دومبلوا فاليد بار لو مينيستير، دونك المينيستير تاع الميفي. دونك الا عندك ان اوفر دومبلوا الاميه، دونك ليتود دامباكت سور لو مارشي كنديان. المهم هذه حاجه واحده اخرى. دونك الا عندك ليسونسيال دير وي، سينو دير نو. حنا نقولو نو معندناش. نديرو انريجستري. لي كونيسونس لينغويستيك لازم يكونوا عندك لي كونيسونس لينغويستيك، سي صافي نورمال، سينو ما تقدرش تروح لكندا بلا لي تيست. هنا بلا لي تيست ما عندكش حظوظ، يعني لازم يكون عندك تيست ولازم يكون عندك ان تري بون سكور فيه. دونك الا عندك بي 2 سي كيف تجيب ان سي 1، الا عندك سي 1 سي كيف توجد تجيب ان بي 2، باسكو ولات شغل ماشي كيما كانت بكري بريمي اريفي بريمي سيرفي. لا دوك لازم السكور ديالك اللي يهضر. دونك حنا نديرو هنا ايفيدامون عندي ان تيست، نديرو وي. نخير باغ اكزومبل تي سي اف، تي سي اف يقبلوه، تي سي اف كندا ماشي تي سي اف اس او، تي سي اف كندا ولا تي اف. حنا نديرو تي سي اف. نديرو النيميرو تاع الكوندا، لا دات تاع جوزتو، السونتر باغ اكزومبل سي سي اف، فيل باغ اكزومبل نديرو بويرة، البلد نديرو الجزائر، البلد اللي تحصلت عليها التست هذا. دونك نروحو هنا نحطو الريزولطا ديالنا تاع التست، تلقاو كلشي في التست ديالك في الريزولطا في الورقة هذيك. دونك نديرو ليكسبرسيون اورال نديرو باغ اكزومبل بي 2، كومبريونسيون اورال نديرو سي 2، نديرو بي 2، كومبريونسيون اكريت نديرو باغ اكزومبل سي 2. هنا باغ اكزومبل نديرو 15، هنا نديرو 500، هنا 15. انت راح تلقى المعلومات هذه في الورقة ديالك. اوكي نديرو 500 ونديرو كونفيرمي. كي نديرو كونفيرمي نديرو اونريجستري. فوالا كونيسونس لينغويستيك اونغلي الا عندك الايلتس، سينو دير وي، سينو الا ما عندكش دير نو. دونك حنا نديرو نو. مي دو بريفيرونس جوز الا قدرت، الا عندك يعني ما عندكش مشكله في اللغه الانجليزيه جوزو، باسكو راح تربح عليها دي بوين. دونك اشاك فوا تجوز حال شاك فوا. باغ اكزومبل الا عندك ماستر وحطيت بلي عندك دكتوراه سي ميو. الا عندك باغ اكزومبل ان سي ان سي ان جبت ان سي 2 سي ميو. الا عندك تيست لينغويستيك واحد برك وقدرت تزيد دوزيام تيست دونك سي ميو. الا زدت الايلتس سي ميو. نديرو دونك نديرو نو، نروحو كونستاتمون هادي نكوشيو هادي وي وي، هادي ندوروها غير وي وي. نديرو اونريجستري. سي بون كملنا كلش. كي نكملو كلش نديرو ديبوزي. هنا نديرو سويفون، هنا نديرو سويفون. هنا كوشي هادي حط لا فيل ديالك باغ اكزومبل بويرة، لا دات الجيري.
هذه إلا بارتيسيبيت على السنس دانفورماسيون. دونك دي فوا هما يديروها كيما لا ديرنيير فوا داروها في وهرم، أنا حضرتها يعني. دونك ندير وي سينو ندير نو. حنا لا ماجوريتي ما يحضروهمش نو، نديرو نو، نديرو سوماتر و نديرو كيتي. و هاي لا دوموند ديالنا ديبوزات ريسو au ministère la déclaration d'intérêt والنيميرو دوسي ديالنا سي بون. هكذا المينيستير تاع الميفي هاي لحقت لهم لا ديكلاراسيون دانتيري تاعنا. دونك من لا ديكلاراسيون هذه يبعثوا لنا من القدام ان شاء الله، يبعثوا لنا يقولوا لنا ودي الدوسي تاعك قبلناه وقبلناك نتا، يبعثوا لنا ديكلاراسيون دانتيري ولا انفيتاسيون تو ابلاي، ومن بعد نديمارو لي بروسيدور واحد اخرين. دونك نبعثوا الدوسي ديالنا فيرسيون بابي، ومن بعد نروحو ليطاب فيدرال سيانس كو، المهم بزاف حوايج. مي هذيك راح نجوزهم بطريق يعني تجوزهم بسرعه باسكو علاه نتا راك خيروك سي بون. دونك مازال غير لي بروسيدور تكملهم. وهذه هي، والسلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته.